شهودة، صباح الخير. شاد حبيبة، نوضي راه العيد، نوضي نوضي حبيبة نوضي. والزوينة شهودة حبيبة، نوضي راه العيد، نوضي. البنات حنا ذبحنا، هانشوفو نشوف. يلا دابا شوية ذبحنا. بابا مبروك العيد. الله يبارك فيك. لاباس؟ والله العظيم الا فرحانين، والله العظيم. ياك؟ الفرحة ملي خرجنا من بنكرير، الفرحة باديه مزيان دابا كبرات. بدلنا الجو ياك؟ والله الا مزيان. اليوم راه عيدنا اول مرة في الدار ديال بوسكوره. داكشي الحمد لله داز زوين. نوريكم العيد، حنا راه ذبحنا وكلشي. شوفوا ها انتم، شوف شفتوا ذبحنا هنايا، ها هو. نعم. هذيك طاحت. شنو هي؟ طاحت. كلاتها مشيشه. اه. صافي انا نشوفها غنوريها، صافي يلا. شنو تقولي لها؟ غنقول لها حيدي من هنايا. مزيان. oui دابا هادي. بلاش اخويا، صبر اخويا، راه حاضينا اخويا. دوزة. دخلي دخلي. شوفوا حنا دابا راه كنديرو نص الشويه ديال الكبده. شفتوا ضحى ها هي كي دايرة؟ بخير؟ مبارك سعيد. الله يبارك فيك. الله ان شاء الله يا ربي. امين. شوف شوف نص شوية ياك؟ ضروري نص شويه. كاين اللي تيقطعها تيشرملها وتي عاد تيديرها. شوية وتقطع هذا. كاين اللي تيدير هاد القضية ياك؟ كاين اللي تيديرها. باش نشوفوا ماما، والله ما قلت لهم غنصور لا والو، بديت نيشان. سلام، جينا. فين هو البطبوط؟ ها شوفوا شوفوا النعناع بقات ديال شيدو، صافي هي اللي بقات. والله الا انت قلتي درتي بزاف. ها بان لي عرفتي. حلي ليهم، حلي ليهم هاد، ها حلي. انا هز دايرة. شوفوا شوفوا البطبوطه كيفاش دايرة. شوف شوف، حلي يا ماما، حلي عافاك، ها حلي. بسم الله بسم الله. شوفوا البطبوطه باش عجنتيها. برو هذا. وري وري. درتو في البواطه ديالها. عرفتي شنو؟ عجناتو بالفينو برو ديال مزيان بلا ما تعذبي، صافي عجناتو بالفينو برو. شوفوا هانتوما شوفوا. المقلاني ترى فيها ديك الطاوة. شهادة هي ديالك. فلاي. هاي درات كيدك وقيله من العافية ياك؟ انا داك واحد ال produit حكيت به الكوزينة ديالي. دابا هاد الشيء عاوتاني غادي يتنفخ بحال هادو كامل، كلشي منفوخ. ما تنبغيش نشد في كلشي، ماما تخرجني في حاله المدنية الا شديت في البطبوط كامل. خرجي من الثلاجة، لا لا غيضرك في كرشك. عارف. شوفوا شوفوا ديال الشهادة تنفخات. شوفوا شوفوا تتبكي ما حيت لا طلب. هاك يا سيدي. بعدي من الشعب بعدي. كلشي بايد ليا. صافي صافي، اجي نمشي معاك، اجي نمشي نحيد لك. لا لا هي باقا السميده ديال الاجواء شحال زوينين. ما تبعش هاد. وحيت لها رايبي. اه. بسم الله بسم الله، حطي حطي حطي، بسم الله. صافي حيدي داك الباني. يعطيك الصحة. تبارك الله الله. نحل شي وحده. راه حلينا اليوم. حنا تنديرو بالضبط بالحبه السوداء، فهمتوا؟ شكه. سلام البنات، انا دابا يلاه غادي نبان لكم كي دايرين. كلشي مزيان، الامور كلشي هو هذاك. انا غبرت عليكم واحد شوية بسبب واحد الحاجة زوينة ماشي حاجة خايبة، ولكن دابا ماشي وقت نهضروا عليها. دابا راه العيد ومهم هادشي اللي كاين. انا اللي زاد عاوتاني خلاني نغبر بزاف هو هذيك الحاجة اللي قلت لكم واللي انا دابا ما قادراش دابا نقولها، ماشي عليا انا، ماشي الزواج، ما نقولوش الزواج ولا شي حاجة، ولكن انا فاش كنت جيت هنايا رحلت. كان طرا ليا بحال معاكم واحد، قلنا لكم ما نهضروش في هادشي في العيد، دابا جينا نتحاسبوا. قلبي بيض اللي كانت نقولوا في الطولة. هو بناتي بدا يقول لي انت بغيتي ترحلي، انت بغيتي الحرية، انت بغيتي ديك الهضرة كاملة، وانا مش ديال داكشي، ما قدرتش نتجاوب مع الناس وداكشي كامل. قلت شوية غادي نبعد، من بعد غادي يعرفوني علاش انا غبرت، فهمتوني؟ هادشي اللي كاين. المهم هذا العيد موضوع ليلى تيضرني، لحقاش هادشي اللي انا اليوتيوب هو اول حاجة باش بديت، هو كلشي عزازي عليا الناس ديال اليوتيوب وكلشي، ولكن فاش تبقاي تشوفي دوك les arrière-pensées وداكشي من عند الناس، بعض المرات ما تقدريش تجاوبيهم غير بالهضره. خصك توري للناس بصح بحال هما، بحال واخدينك بحال وحده من العائلة، فهمتوني؟ خصك ماشي غير تهضري، خصك تبيني ليهم هو داكشي اللي غادي يكون ان شاء الله. المهم شوفوا شي حاجة اللي غادي تطيح منكم ولا شي حاجة ماشي هي هذيك راه ما كايناش، غير باش تكونوا عارفين. انا ديما مكبره بكم، ديما محمرة لكم وجهكم وداكشي. تنقول لكم شي حاجة طيح بالمراة المغربية عمري ما نديرها ولا المهم نتوما راكم عارفين اللي كيفاش دايرة. صافي اختي، بركة بركة. بابا فين وصلتي دابا؟ بابا غادي يبدا يشرب فيها وغادي يبداو يسرقوا ليهم. حط واحد العصيوانه حدايا، ها هي اللي هذا بحال المشحاط. خصني نمشي نجيب لك داك البانيو ديال inox. سيري جيبي. ياك؟ ولا نخلطو فيه. هو اللي غتخلط فيه. ان شاء الله. شربتي ثم انا جبت ليه البانيو، سميتو هذا ديال ال inox، زوينين، خذوهم احسن من البانيوات هادو ديال ال inox. ديري الماكلة ديالك فيها الخل ولا شي حاجة والماء سخون ما تيتاكسدوا ما والو، فهمتوني؟ وتيبقاو عايشين معاك ديما، ما تبدلش ليهم اللون. اما دوك البانيوات الاخرين واخا هكاك غير الحمام ولا شي شوفوا شي هادو، والله الا ندير هادو خصيصا ندير شي وحدين الشيفونات وشي وحدين دايرة. البنات احنا وصلنا للمرحلة ديال صافي، المرحلة قبل الاخير. اجي شاد شاد، اجي قولي لي واش تقولي. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة وكرمك لا شريك لك. قولي لهم الله يسهل عليكم كامل. وسلام لكم كامل. في خدمة ديالكم وقرايتكم. في الخدمة ديالكم، في قرايتكم. كل شيء. وكل شيء. والله يشافي كل شيء. الله يشافي كل شيء. يلا خدي كبيده. ها. فراسكم شاد العيد باقا تنعقل في العيد الكبير، اول خطوة ليها دارت في حياتي، وباقي عندي اللقطة قسما بالله، باقي عندي اللقطة، هي كانت غليظة ولكن ضعيفة. باقي. والله حبيبه. شو ماما تاهي لابسه قنيضيره زوينة شهوده. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. عندي سؤال ربنا الا انت. كنتمنى الله سبحانه وتعالى في هذه المناسبة هذه يدخل علينا هذا العيد الاضحى بالخير والبركة ان شاء الله والتيسير. وشكرا خديجة اللي عيطت لينا، وشكرا ضحى اللي حتى هي جات معنا حتى هي، شكرا سعد، شكرا كل شيء. والحاجة اللي شكرا لكم نتوما مالي جامعين. والحاجة اللي مهمة بزاف، هذا اليوم مبارك سعيد، نجيه كنطلب منك السماحة، درت معاك غلطه كبيرة، والله يسامح. كتقول علينا وعليكم، الله يبارك فيك. دوزنا واحد الوقت واعر في العمره، دوزنا العمرة الاولى مزيانه، دوزنا تاريخية، عرفتي شنو تاريخية، وكنتي تبارك الله capable، وانا عييت وانت ما عييتيش، يعني انت السند، انت الام، انت الاخت، انت الحبيبة، انت كل شيء، انت هي كل شيء والله. نطلب الله سبحانه وتعالى يدوم هذه العشرة ويفرحنا في الايامات الجاية ويفرحنا في ولادنا. خديجة نص فرحه، باقا الفرحة غتكمل، ضحى حتى هي نص فرحه، مازال الفرحة غتكمل، ساعة فرحه الله رب باقا الفرحة غتكمل. شهد، الفرحة هي فرحه حبيبي. حبيبه هذيك، وناقصنا يا عابدين وفاروق. نتمنى الله سبحانه وتعالى حتى هما ينبتهم النبات الحسن ويحفظهم من كل شر وينجحهم ويوفق الجميع. ونطلب الله سبحانه وتعالى يدوم علينا هذه الفرحة هذه، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. شوف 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 شوف. حبيبي ديالي. امين. فين غادا حبيبي؟ جاية عندي. بوسيني ماما بوسي. راه دخلت ما بغيتش نغسل وجهي غير بال crème lavante، لحقاش بغيت ندير ليه اول حاجة ال gommage. وبغيت نقول لكم واحد الحاجه، البنات اللي ديما تيديروا بياضي وداكشي كامل من البداية ديالهم، بياضي بدلات l'emballage كامل. شوفوا ال gommage كيفاش ولا، شوفوا crème lavante كيفاش ولا، شوفوا الماسك وشوفوا ال crème solaire ديالهم، شو la crème solaire كيفاش ولا، عاد crème de nuit. عرفتوا la gamme بعدا ديال بياضي واعرة بزاف بزاف. اول حاجة دابا غادي ندير هي ال gommage، غادي نقومي وجهي مزيان. عرفتوا على صهد، كاين بزاف ديال الصهد. شوف عرفتي مخدوم، زادوا فيه شحال من حاجه، زادوا فيه بزاف ديال الفيتامينات، زادوا فيه بزاف ديال الحاجات تيصلح البشرة الجافه والدهنيه، البشرة الحساسة بلا ما تضر بياضي، لحقاش يعطي ما تاخديش، لحقاش يعطي effet من الاول، دقه الاولى تعطيك l'effet. البشرة حساسة ما acceptيوش داك الشيء، الوجه ديالهم، البشرة ديالهم ما acceptيش داك كيفاش واحد ال produit يتفاعل دغيا. البشرة حساسة خصهم شي produit بشوية بشوية يبدا داكشي بحال شي bébé. اما تكون البشرة ديالك normale، يا اما دهنية ولا جافه، تعطيك ال résultat من اول استعمال، ماشي تبقاي تستعملي في السيمانة الاولى، الثانيه، الثالثه، شهر عاد يبان لك ال résultat. لا كان عندك تصبغات في الوجه تيمشيو، الحبوب تينشفو تيمشيو. لا كان الوجه ديالك دهني تحيد دوك الدهنيات الزايدين وتخليك الدهنيات اللي خاص يكونوا اصلا في الوجه ديالك. وحتى من ال gommage شوفوا كيفاش داير، تيبان ال gommage. ها انتم شوفوا بلا ما ندير لكم تيبان لهم ال gommage. شوفوا ال gommage، الحبيبات اللي فيه شو ماشي غلاضين، حبيبات و matière اللي في ال gommage تقشر لك الوجه ديالك مزيان. تغسلي وجهك من ال gommage تحسي بواحد الترطيب، واحد الترطيب، واحد القهوة واعرة واعره. صافي دابا غادي نقومي وجهي مزيان مزيان وغادي نغسلو. الا بغيتو كاع نتوما قبل ما ديروا ال gommage ديروا شي بخار للوجه ديالكم، ديروا شي بخار للوجه ديالكم تيتحلوا المسامات مزيان، عاد ديروا البخار. انا من كثرت الشغل وداكشي كامل 100% محلولين المسامات. صافي دابا بحال هكا نخليه 5 دقائق ونعاود نقوميه ونغسلو. صافي نرجع لكم. عرفتوا شنو؟ قلبت الكاميرا دابا باش نوريكم. شوفوا شوفوا الوجه كيفاش يولي، شوفوا شوفوا شو كيفاش. دابا غادي ندير الماسك، غير شوفوا دابا غير ال gommage كيفاش عطى ال résultat ديالو. دابا غادي ندير الماسك. هاد الماسك هذا تيحيد التصبغات، الحبوب تينشفهم، واعر واعر واعر. هاد الماسك هذا خاطر تيبيض واعر وتيصفي لك الوجه ديالك مزيان. هذا سميتو masque éclaircissant، يعني تيعطيك واحد l'éclat الوجه ديالك واعر. هو اصلا سميتو ماسك ديال النضارة. la gamme ديال بياضي ما حتى وحده ما تقولي بلا جربت شي مرة شي gamme احسن منها، لحقاش gamme واعرة بزاف بزاف. ها تتسد لك les pores كلشي. صافي دابا من بعد ما درت الماسك لوجهي غادي نخليه واحد 20 دقيقه، المهم على ما ينشف. وديك الساعة ديري في يدك شوية ديال الماء غير في صباعك بحال هكا وعاودي gommي هاد الماسك هذا مزيان مزيان. صافي ديك الساعة غادي ديري crème de nuit ولا crème de jour. بحال دابا باقي النهار نقدر نخرج غادي ندير crème de jour، كان الليل غادي نعس غادي ندير crème de nuit. وبالنسبة لل gommage وال masque ماشي كل نهار تديروهم. شوفوا هذا فين باين، يلاه شفتوا دابا ماشي كل نهار ميكرو. اقسم بالله راه ديك البال test test الله. المهم بالنسبة للماسك وال gommage ما تحتاجوش ديروهم يوميا في السيمانه، تحتاجو ديروهم مثلا مرة ولا جوج في السيمانه، كاع في الشهر بعض المرات ديروهم حتى غير جوج مرات في الشهر، لحقاش هما صافي l'effet ديالهم تعطي مزيان مزيان. اما شنو تبقاي ديري يوميا؟ تبقاي غير تغسلي وجهك في الصباح فاش تفيقي بهذا، الا كنتي غادي تخرج فاش غتبغي تخرجي في النهار غادي ديري هذا في حماية ديال SPF وتيعطيك واحد l'hydratation للوجه ديالك، وديري حتى من فوق الماكياج ما ديري لا ترطيب لا والو، هو فيه كلشي. ديك الساعة صافي تدوز النهار ديالك كامل normal عادي. في الليل فاش تبغي تنعسي ولا وسط النهار تبغي تعاودي تغسلي وجهك ولا شي حاجة تتغسلي بهذا، وفاش تبغي تنعسي تديري هذا. هذا crème de nuit. شوف. عرفتوا هاد ال crème de nuit فن فن بزاف بزاف. هاد ال crème de nuit فيه vitamine E، فيه vitamine C، فيه بزاف ديال الحاجات. الوجه ديالك تيصبح لك مشقشق. المهم دابا انا غنبقى واحد شوية نغسل وجهي وانا معاكم. البنات شوفوا شوفوا شو دابا غادي ندير crème de jour حقاش باقا غادي نخرج. هانتوما شوفوا كيفاش يعطي ال texture ديالو. ندير غير شوية بحال هكا، شوية بحال هكا. هادشي باقي ما دهنتو لا حتى شي حاجه، وشوفوا كيفاش عاطيه، كيفاش تيبان هادشي نقي. غنوريكم واحد الحاجه، واحد قربت لكم. شوفوا شوفوا هنايا، شوفوا هنا، شو انا عندي الشعر اصلا في الوجه ديالي، يعني انا وجه ديالي تيبري حقاش محيده الشعر من وجهي، زعما عندي غير اللحم تيبري ديال الوجه ديالي. لا انا ما مقربة للوجهي لا حتى شي حاجه. انا غير تندير ال soin ديالي متبعها 4 سنين، تبعته عطاني l'effet مزيان مزيان وصافي، هادشي اللي كاين. هانتوما دابا شوفوا شوفوا بعد البريان، شوف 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 شوفوا شوف شوفوا. تنضمن لكم بيدي من القلب، غنخليها لكم في اول تعليق وفي اول commentaire، عرفتي تنضمنها لكم بيادي. شوفوا صافي تدهني وجهك في l'hydratation، ديري فوق الماكياج، ديري اللي بغيتي صافي وتخرجي. المهم نخليكم دابا ونتلاقاو ان شاء الله فيديو ويكون احسن ما تشوفوا. شوفوا شوفوا دابا عاوتاني فين في وجهي. شوفوا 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 كنت حابة غادي ندير وجهي بحال هكا كندوش كلي، ودابا شوية ندخل ندوش عاوتاني. شوف الله على رحمه الله الله، ما تقولوش كاين شي احساس حسن. دابا فاش غادي نبغي نخرج شنو غادي ندير؟ ندير شوية ديال ال anti-cernes هنايا، ندير شوية ديال الماسكارا، نكون غاسله شعري مقاده صافي، غادي نبان هي هذيك مزيانه. شوفوا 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 النقاوه.